السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ربي تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال، اموركم هانيه. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، نهار جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. كيما موالفين معايا نضت ندير الغديوه ديالي، قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. ان شاء الله غادي ندير شوية ديال الدجاج مفور ببطاطا وخيزو وشوية ديال الجلبانه وشوية ديال الرز. كنتمنى من الله يا ربي الفيديو ديالي يعجبكم ولهلا يخطيكم علينا وخليكم معايا ما تمشيو فين. دابا غندوزو نوجدو الغدا ان شاء الله الرحمن الرحيم. راه شلا ما يقدر اللي درتو غنشاركو معكم، وشكرا لكم بزاف. بسم الله على بركة الله. بدينا شوية ديال الثومه، قطعت هنا شوية ديال الحامض مصير، شوية ديال القزبر معدنوس، وغندوز دابا ندير العطريه. العطريه راكم عارفين اخوتي، العطريه كاع كلها. شوية ديال الخرقوم، شوية ديال التحميره، كثرش بزاف. غندير شوية ديال الابزار، شوية ديال الكمون، الدجاج مفور كيبغي الكمون. غندير شوية سكينجبير، ما نقولش سكينجبير بزاف، غير شوية برك. ايوا الملح اخوتي، الملحة على حسب الذوق، وشوية ديال الزيت. دابا غنزيد شوية ديال الماء، نخلط فيها الشرموله ونشرمل الدجاج. صافي اختي، دابا غنشرمل هاد الدجاج وندوز نقطع الخضرة ديالي. عندي هنايا منقيه مغسوله، على ما يتسلق ليا الرز راه كيتسلق، تلقيه واحد شوية ماشي بزاف، غير نص سلقه. ايوا ندير كلشي في خطره يتفور. صافي الله يجعل البركة. بسم الله. نقطع خيزو في الجناب كما قلت لكم، غنشرمل كلشي في خطره، كلشي اللي في خطره يتفور. كاع هاد الحبات الخيزو اللي كانوا مازالين عندي درتهم كاملين. بطاطا غير هكا كنقطعها. صافي دابا غنشد داك الرز واش تسلق. بارك هادي يعني غير نص سلقه. ديجا خوتي على الماعن راه غندوز غادي نرد الغدا، نغسل كلشي، حتى حاجة ما غتبقى. صافي خوتي هو تسلق. غندير الدجاج هو التحتاني. انا صغير شوية ديال الشرموله نديرها في هاد الجلبانه هادي، نديرها هي التحتانيه، حقاش انا ما قويتش اخوتي الخضرة، يعني غير شوية شوية بارك. غنزيد هاد نص حبه البطاطا، ما عندي باش نخليها. الطربوط حتى هو غنزيدو داير كلشي في الطرق كما قلت لكم، يعني كيجي هاد الغدا ساهل ماهل غير ديال الصيف نيت. صافي اخوتي دابا انا خلطت كلشي بخطره وغادي ندير كلشي يتفور. ايوا هذا ما كان، كنتمنى من الله نكون كنقدم لكم شي حاجة اللي تعجبكم، وشكرا لكم بزاف اللي خطيكم علينا. وسمحوا لي بعدا على الشعر السرجم، الله يسمحوا لي وقبلوا عليا خوتي. دابا غادي نخوي كلشي في خطره. هانتوما خوتي دابا غنرد كلشي يتفور، غادي نغطيه ونردها تفور. صافي اخوتي ها رديتها دابا تفور. ايوا خليكم معايا، غادي ندوز نغسل هاد الماعن وغادي نغسل حتى الثلاجة، عندي حالتها حاله، عرفتي رجعت حالتها. دابا غندوز نغسل هاد الماعن. اخوتي دابا نغسل هاد الماعن كما قلت لكم، عاد ديك الساعة ندوز للثلاجه. الدار عندي مجموعة، راه جمعتها البارح مزيان، بغيت التصبين بغيت كلشي. دابا عاوتاني عندي غير الحوايج ديال التصبين خصني نصبنو، الا لحقت غنصبنو مع النهار، ما لحقتش حتى الغدا خوتي. نتوما شوف الثلاجة كيفاش دايرة مرونة وفيها الدلاح، راه دابا غير ما كتبانش، دابا الدلاح ما بقاش، قلت غادي نغسلها راني طفيتها. ايوا صافي غنحيد حتى هادو اللي صالح نخليه واللي ما صالحش نرميه. هيا دابا شو كي كتبان لكم، بلاتي عاوتاني نوريكم كيفاش رجعت ان شاء الله يا ربي. ايوا هذا ما كان اخوتي. نحيد هذا باش نغسلو. كما قلت لكم رجعت حالتها حاله حالتها حاله. عاد نبداو نغسل هذوك ديالها. هكا دابا بهذا شوية ديال الصابون، عاد نرجع نمسحها عاوتاني بالخل. الثلاجة غير كتوسخ كتعصبني، ما كنقدرش عليها نشوفها هكا بداك الحالة. نمسحها بالخل، غندير غير هاد الخل هذا. ندوز اخوتي نغسل هادو، ندير شوية دجاج هنايا، شوية ديال الزيت، شوية الصابون. ايوا غادي نحكهم نديرهم في الصاجون يتشمشوا. الا راني غسلتها وحكيتها مزيان، بقات لي غير من برا تنغسل هادو باش يبسوا. نحكيها من برا تندير بشوية الزيت. كما عرفنا اخوتي راه الثلاجة والدلاح كترجع حالتها حاله. كل نهار اخوتي كنحيد عليا الشقة، باش الا حيدتها كتنقص عليا. الحمد لله ساليت كاع شغالاتي كلهم، ما بقاليش التصبين الحوايج ديال الملايات بزاف، بقاو لي غير شي ثلاثة اللي كنفرشوا في الارض، مازال شوية. ديك ان شاء الله حتى نسافر وغنرجع عاد نصبن باش كيبقاو عاوتاني في البرد نقية. وما كثرش هي الكبير حيدتو كاع. بقات عندي نشلل هادو باش ما يطيحوليش الاخرين. صافي اخوتي دابا انا ساليت. الصباح كامل هو غير في الكوزينة، اللي كتدخل الكوزينة ما تخرجش. هاد الشبكة هادي هما الاخرين نقي لحقاش عاد كنت غسلتهم. اللي كندير فيها مطيشه. دابا غادي نحكها من برا. خوتي انا قديت دابا كلشي، هادوك حطيتهم تما، وهادو هما غسلتهم وحطيتهم هنا في السرجم باش يبسوا. ايوا صافي الغديوه ديالي هي سخونة عين. هانتوما الغدوه ديالي طايبه. ايوا صافي دابا نخلي هادوك حتى يبسوا، غنردهم للثلاجه. دابا غنمشي نجمعوا الدار جماعة خفيفة كما قلت لكم قبيلة، راه عندي مجموعة ناضيه. ايوا هذا ما كان اخوتي، خليكم معايا حتى نقاد الثلاجة والطابله الغديوه ديالي ان شاء الله. هادو انا حطاهم غير هنايا، تا هما راه مغسولين نقيين، قديت فيهم كلشي. ايوا هذا ما كان اخوتي. خوتي. كنرد كل حاجة بلاصتها. ايوا هذا ما كان خوتي، راكم عارفين والله الا صباح كامل وانا في الكوزينة، يعني ما عندنا ما ندير. السلاك تيح الله، قوة القراية عندي في الثلاجة، ها الهريسه ها الحار، هادشي اللي كاين اخوتي. صافي دابا انا ساليت، يجعل البركة اخوتي. دابا ثلاجتي كرجعات كتشعل نقية صافي. نيس راه ما كاينش شي خضرة بزاف، هادو رديتهم هنايا، قديت كلشي، غسلت هادشي هذا قديتو، اللي صالح خليتو، اللي ما صالحش رميتو. ايوا هذا ما كان اخوتي. دابا المعينات ديالي مغسولين، دابا غندوزو غير نتغداو. ايوا صافي، الله يجعل البركة. المهم هكا كيدوز نهاري اخوتي، راكم عارفين الشغلات ديال الدار ما كيساليش، اللي كديروها النهار كتعاودوا غدا. هنايا غسلت شوية ديال، شفت داك الربيع غيضيع الكرافس وقزبر مع الناس، درتو هنا كيتغسل حتى غدا ان شاء الله، ولا بعد غدا ندير شي طاوه الحريره ان شاء الله الرحمن الرحيم. هادشي اللي كاين اخوتي، وخليكم معايا حتى ندوز نتغداو. اخوتي دابا الغدا ديالي وجدات، هنا قطعت شوية ديال الفقوس، شوية ديال الزيتون كامل، الله يجعل البركة. بسم الله. بسم الله المقصد الله. بسم الله. بسم الله. صورت اخوتي انا بوحدي، وراه قيلني عصا النهار، ما قدرتش صراحة ينوض. انا قدام ولا لا؟ والله ما بغاش ينوض. الصبر داكشي. قلت له اجي نصورو، بدا كيمهمه عليا، قلت والله حتى نهز الكاميرا ونصور راسي. ماشي مشكل. حتى قلت له نوض تغدى باش نمشيو نحلو المحل توكلو على الله. هذا ما كان اخوتي. الله يسخر فيها ويضع في ظهرها الله يرحمك الوالدين. آمين يا ربي. يلا خوتي هنا كيسالي الفيديو ديالنا. كل نهار كما قلت لكم، كل نهار رزقو، خصك حقا الجملة ديال السر ما بقاش، لا بطيخ لا بلا حتى شي حاجة. لا ما بقاش. لا ما بقاش. لا، كون هي قلتيها لي، علاش؟ قلتيها لي. راك عارف ما بقاش. غنمشي نجيب شي دلاحه تكون اصغر دلاحه. عاوتاني دير فيها شي كارثة. لا لا، صغير ولا قيادتك. والله الا جبنا شي دلاحه ان شاء الله الرحمن الرحيم، دابا صافي الدلاح غادي يبدا يخرف. لا، هو شوف. فهمتي؟ حسن وجد شي دلاحه. حسن. حسن خير. حسن. ولا بحال حسن، بحال حسن. ولا حسن. وجد شي دلاحه انا داز لينا، الله يرحم لك الوالدين. صافي. وجد البطيخات يكونوا صغيورين، ما يكونوش كبار. راني عرفتك الدلالة، قلت راه حمد الدلاح. الدلاحة والله تكون صغيرة، ما تكونش كبيرة. تكون صغيرة قد هكا، ما تكونش كبيرة. الا جبتيها كبيرة ها ربي منك. أنا كنقول له ما تكونش كبيرة، تكون صغيرة. صافي. عندي هذا الراجل يضربوا ضربوا على الدلاح. كاع الناس دابا راه قالوا لي الناس ما تبقاش تحط حداها الحلاوة في الكومونتيرات. الكيكه اللي درتي فيها غنبقى نحطك غير طريف. هادوك غير مغيرين من بعض. لا مصلحتك كيخافوا لا. عليك. كيفاش لا؟ اختار لك. تهلا فيه. فهمتيني؟ عطية مسكين راه يستاهل ومسكين كتاكل اكثر منه. باش ما تقولوش اخوتي كنقراو الكومونتيرات ديالكم، ولا كنقراو الكومونتيرات ديالكم على راس والعين. وشكرا لكم بزاف اللي خطيكم. كنتمنى من الله تقبلوا على الفيديو ديالي اللي صورت انا، والله السؤال اللي صورت راسي. وهذا ما كان كل نهار رزقو، مرة الدجاج مرة اللحم، كل نهار رزقو الحمد لله والشكر لله. اللهم ديمها نعمه يا رب احفظها من الزوال. اللهم امين يا رب. وهنا كنقول لكم شكرا وبسلامه عليكم اللي خطيكم. ايوا نتلاقاو في فيديو جديد. ايوا نعش الشيطان. نعش الشيطان، خليني تنبدا معاك. صافي. انت غادوي كملي، انت خليني غير نكمل بعدا الهضرة. يلا قول لهم حتى نتوما بسلامه عليكم، تهلاو في راسكم. يلا خوتي، وانا كناكل. يلا يلا خوتي، بسلامه عليكم. كنتمنى من الله تقبلوا علينا ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وبسلامه عليكم. السلام عليكم. خذ، تهلاو في راسكم.